والعاديات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. الله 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 الله. साबिक उस्ताद क़िरात मदरसा चिरागिया हुसैनिया आसा, आप तशरीफ़ ले आएँ 5 मिनट। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحانك يا رب، ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله عليك، شرح الله صدرك، اللهم زيدك. الله الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. الله الله. اللهم زيدك. سبحانك يا رب. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله الله. نعم. يسبح له ما في السماوات
والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. سبحانك الله الله. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. الله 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 الله. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. صدق الله العظيم. हल्क़े नूर साथ लाए हैं, हल्क़े नूर साथ लाए हैं, जब तेरी अंजुमन में आए हैं।